السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نخدمو واحد ليكزيرسيس باش نطبقو جميع العلاقات اللي شفنا في الدرس الاول. Monsieur Haddadi, marié et père de deux enfants de moins de 27 ans et employé par l'entreprise What's New. Sa fiche de paie pour le mois de mars 2018 présente les éléments suivants. المعلومات اللي عطينا ولا لي زانفورماسيون اللي عطينا على مسيو حدادي. اولا قالوا لنا انه لي زور نورمال ديالو اللي خدم 193 ساعه ب 28 درهم. لي زور سوبليمونتير 30 ساعه ماجوراسيون ديال 50%. بريم دونسيانتي 15%. فري دو ديبلاسمون جوستيفي 300 درهم. بريم دو ريسبونسابيليتي 1000 درهم. بريم دو روندمون 900 درهم. لوجمون اللي كيتعتبر افونتاج 2000 درهم. Pendant ce mois, M. Haddadi a reçu 3000 dirhams à titre d'avance. Son employeur a retenu une somme de 1100 dirhams à titre d'opposition, dont 220 dirhams d'intérêt pour le remboursement d'un emprunt contracté pour l'acquisition d'un logement économique. M. Haddadi cotise à une assurance retraite pour 4,5% à sa charge et 6% à la charge de son employeur. Travail à faire. Déterminer le salaire brut global de M. Haddadi. Calculer le salaire net de M. Haddadi. Présenter son bulletin de paie pour le mois de mars 2018. أولاً غادي نديرو الكالكول ديال السالير بروت جلوبال ديال مسيو حدادي. لي زانفورماسيون اللي عاطينا عليه هما هادو. فباش نحسبو السالير بروت جلوبال غادي نستعملو هاد الطابلو باش يكون الكالكول ديالنا منظم. برومييرمون عندنا السالير دو باز. السالير دو باز كنحسبوه غنديرو 193 ساعه اللي خدم فوا 28 درهم اللي غادي تعطينا 4404. هذا هو السالير دو باز ديال مسيو حدادي. دوزيامون عندنا لي زور سوبليمونتير. لي زور سوبليمونتير قالوا لينا بانه خدم 30 ساعه والماجوراسيون ديال 50%، يعني غنديروا 30 ساعه فوا 28 درهم باش كيخدم فوا 1,50 اللي كتمثل لينا الماجوراسيون اللي كتساوي 1260. troisièmement عندنا بريم دونسيانتي غنحسبوها غادي نديرو 5404 اللي هو السالير دو باز زائد 1260 اللي هما لي زور سوبليمونتير فوا 15% ديال بريم دونسيانتي، حيت لو طو عطينا هو 15% اللي غادي تساوي 999.60. كاتريامون عندنا لي فري دو ديبلاسمون جوستيفي معطيانا 300 درهم. بريم دو ريسبونسابيليتي 1000 درهم. بريم دو روندمون 900 درهم. لوجمون اللي كيتعتبر افونتاج عطينا 2000 درهم. دونك السالير بروت جلوبال ديال مسيو حدادي هو 11863.60 درهم. وبهكا غادي نكونوا حسبنا السالير بروت جلوبال. ودابا غادي نشوفوا الكالكول ديال السالير نت. من بعد ما حسبنا السالير بروت دابا غادي نحسبوا السالير نت. اولا غادي نديروا لي روتوني ا كاركتير فيسكال. دونك من بعد ما حددنا السالير بروت امبوزابل، ليتاب الثانيه غادي نحددو السالير نت امبوزابل اللي كيساوي السالير بروت امبوزابل موان لي زيليمون ديديكتيبل. باش نحسبو غادي نديرو السالير بروت امبوزابل اللي هو 11563.60 موان هاد لي زيليمون اللي غنذكرو دابا. اولا عندنا لي فري بروفيسيونيل، ومعروف لي فري بروفيسيونيل كيساويو السالير بروت امبوزابل moins les avantages en nature. les avantages en nature اللي عطينا هو لوجمون ب 2000 درهم. دونك غنديرو 11563.60 moins 2000 درهم فوا 20% اللي كتساوي 1912.64. عندنا لا سينيسيس هي كتحسب
بالقاعده ديال السالير بروت امبوزابل مضروبه في لوطو اللي معطينا اللي عنده علاقه مع لا سينيسيس واللي هو 4.29 واللي كيساوي لنا 496.08. ولكن في هذه الحاله هذه فايت البلافون، دونك حنايا غادي نحسبوه بالبلافون اللي معطينا واللي هو 257.40. لامو غنديرو 11563.60 فوا 2% اللي هو 231.27. ونعقلو ديما بأنه لامو سون بلافون. سي ام ار عطينا بأنه مسيو حدادي كوتيزا اون اسيغونس retraite pour 4,5 à sa charge. دونك غادي نديرو 11563.60 فوا 4,5% اللي غادي تساوي لنا 520.36. عندنا الغومبورسمون دونبرانت وعطينا في لي زانفورماسيون بانه son employeur a retenu une somme de 1100 dirhams à titre de position dont 220 dirhams d'intérêt pour le remboursement d'un emprunt contracté pour l'acquisition d'un logement économique. Donc le remboursement d'emprunt غادي تكون 1100 درهم حيت عنده لوجمون ايكونوميك. ودابا غادي نحسبوا الصالير نيت امبوزابل اللي غادي يساوي 11563.60 اللي هو الصالير بروت امبوزابل موان هاد لي زيليمون ديديكتيبل، فغادي تعطينا 7541.93. من بعد غادي نديرو لا ديتيرميناسيون ديال ليير بروت اللي كيساوي الصالير نيت امبوزابل اللي حسبنا دابا فوا واحد لو طو موان لا سوم ا ديدوير. دونك ليير بروت كيساوي الصالير نيت امبوزابل اللي هو 7541.93 فوا واحد لو طو. هاد لو طو كنجيبوه من هاد الطابلو اللي كاين في البلان كونطابل تسمى باغي مونسيويل دو ليير. غنلاحظوا بانه 7541.93 كتواجد عندنا ما بين 6666.68 و 15000. دونك لوطو باش اللي غنستعملو هو 34%، ولا الصوم اديدوير هي 1433.33. دونك ليير بروت ديالنا غادي يساوي 1130.92. من بعد غنديرو لا ديتيرميناسيون دو ليير نيت. وليير نيت كيساوي ليير بروت موان لي ديديكسيون سور امبو. باش نحسبوها غنستعملو هاد الطابلو. ليير بروت كما حسبناه فهو 1130.92. ديديكسيون سور امبو عندنا شارج دو فامي. وفي لي زانفورماسيون قالوا لينا بانه مسيو حدادي ماريي اي بير دو دو زونفون دو موان دو 27 ans. دونك ثلاثه د الاشخاص. دونك غادي نديرو 30 درهم مضروبه في 3 لانه ولادو بجوج مع مرتو اللي غادي تساوي 90 درهم. دونك ليير نيت كيساوي 1130.92 ناقص 90 درهم اللي غادي تساوي 1040.92. دونك من بعد ما حددنا ليير نيت اللي هو 1040.92 وعندنا لي غوتونيا كاركتير سوسيال فيهم لا كوتيزاسيون على سينيسيس اللي عطاتنا 496.08 ولكن فايت البلافون. دونك لا سينيسيس غادي نحسبوها بالقيمه ديال 275.40 ولا كوتيزاسيون على مو خرجت لينا كتساوي 231.27. لا كوتيزاسيون على سي ام ار لقينا بانه القيمه ديالها هي 520.60. بالنسبه لي روتوني ا كاركتير بيرسونيل عندنا لي زافونس ب 3000 درهم لانهم قالوا لينا في لي زانفورماسيون بوندون سو موا مسيو حدادي ا روسو 3000 درهم ا تيتر دافونس. وعندنا لو بوزيسيون 1100 درهم حيت في لي زانفورماسيون عطينا son employeur a retenu une somme de 1100 dirhams à titre de position. دابا غادي نديرو لا ديتيرميناسيون دو سالير نيت. وباش نحددو السالير نيت هاد الامور اللي فايتو درنا ليهم الكالكول غادي ننظموهم في هاد الجدول.
فالإليمون الأول عندنا السالير بروت جلوبال اللي عطاتنا 11863.60. من بعد غادي نديرو لي غوتوني ا كاركتير فيسكال اللي فيهم ليير نت بالقيمة ديال 1040.92. من بعد غادي نديرو لي غوتوني ا كاركتير سوسيال، غادي نديرو لا سينيسيس بالقيمة ديال 275.40، وعندنا لامو بالقيمة ديال 231.27. من بعد عندنا سي ام ار بالقيمة ديال 520.60. وعندنا لي غوتوني ا كاركتير بيرسونيل اللي فيهم دو زيليمون. برومييرمون عندنا لي زافونس بالقيمة ديال 3000 درهم، و لو بوزيسيون بالقيمة ديال 1100 درهم. دونك السالير نت ديال مسيو حدادي هو 5695.41. من بعد غادي نديرو لا بريزونطاسيون ديال البولتان دو بي ديال مسيو حدادي في لو موا دو مارس 2018. باش نديرو البولتان دو بي فغنخدمو كتخدم على هذا الشكل. برومييرمون غنديرو لا سوسيتي، ففي لي زانفورماسيون عرفنا بانه مسيو حدادي خدام في لونتربريز اللي سميتها واتس نيو. نون اي برينون حدادي مراد، لا دات مارس 2018، نيميرو ديال لا كارت ناسيونال ديالو، كاليفيكاسيون بروفيسيونيل كونطابل، سيتوياسيون فاميليال ماريي، لا دات دو نيسانس 15 في الشهر 8980، دات دونتري في 1/1/2004. دونك غنديرو ليبيلي لا باز لو طو غان روتوني. فاول اليمون غادي نديرو في البولتان دو بي ديالنا هو السالير دو باز اللي خدم 193 ساعه ب 28 درهم، دونك 5404. هذا هو الغان ديالو. عندنا لي زور سوبليمونتير، شحال من ساعه زاد مسيو حدادي؟ عطينا في ليكزيرسيس انه زاد 30 ساعه وتزاد بالقيمه ديال 50%. دونك 42 كيفاش لقيناها؟ غنديرو 28 فوا 1.5 اللي هي 50%، دونك غتعطينا 1260. بريم دونسيانتي غنديرو 6664 اللي حسبناها ب 5404 زائد 1260 هي اللي عطاتنا 6664. وفي ليكزيرسيس عطينا لو طون هو 15%، دونك بريم دونسيانتي هي 999.60. فخي دو ديبلاسمون جوستيفي عطينا 300 درهم. بريم دو ريسبونسابيليتي زائد بريم دو روندومون عطينا 1900 درهم. لوجمون عطينا 2000 درهم. لا سينيسيس 257.40 وغادي نحطوها في لي غوتوني. لامو لا ميم شوز كيما حسبناها 231.27. سي ام ار 520.60. ليير نت 1040.92. لي زافونس عطينا هما 1100 درهم. لوبوزيسيون 3000 درهم. دونك غنجمعوا التوتال ديال لي غان وديال لي غوتوني. فبالنسبه لي غان غادي يعطيونا 11863.60، وبالنسبه لي غوتوني عطينا هو 6168.19. دونك السالير نيت ابيي ديال مسيو حدادي هو 5695.41، واللي لقيناه واللي درنا 11863.60 ناقص 6168.19. دونك بهكا غادي نكونوا كملنا ليكزيرسيس ديالنا، وفي لا فيديو الثالث ان شاء الله غادي نشوفوا الطريقه باش كنديروا لا كونطابيليزاسيون.